في زملكاويه كتير اليومين دول مش مستوعبين ان هم ممكن يقدروا يكسبوا بيراميدز. يقول لك احنا نكسب بيراميدز ازاي؟ يا عم استرجل، خليك راجل، خليك راجل. مش انت الزمالك؟ مش انت اكبر قلعه رياضيه في مصر؟ خايف ليه؟ اول مره اشوف حد بيقول عن نفسه انا اكبر قلعه رياضيه في مصر وخايف، خايف يلعب مباراه، هازم نفسه من قبل ما يلعب. يعني هازمين نفسهم من قبل ما يلعب. يا عم العب، دي كوره، والله كوره، ما حدش احسن منك. هو البنك الاهلي احسن منك؟ البنك الاهلي فاز على بيراميدز، فاركو فاز على بيراميدز، الناس ده احسن منك؟ يا عم انت الزمالك، انت الزمالك مالك؟ مالك انت الزمالك؟ خايفين ليه؟ لا احنا مش عارفين نكسب بيراميدز احنا وفي عزنا، ازاي هنكسبه واحنا في حالتنا دي؟ خلي لعيبتك تلعب رجاله، خليكم رجاله، العبوا. مش عشان الاهلي، لا عشان الزمالك، العب عشان انت الزمالك. مالكش دعوه ان مكسبك ممكن يقرب الدوري شويه اكتر للاهلي، لا العب برجوله، انت الزمالك وبتقول على نفسك اكبر قلعه رياضيه في مصر، خلاص ما تلعب. خايف ليه؟ استرجلوا، خليكم رجاله، خليكم رجاله. يعني شفتوا البنك الاهلي عمل ايه في بيراميدز؟ مش انتوا المفروض اكبر من البنك الاهلي؟ شفتوا فاركو عمل ايه في بيراميدز؟ مش انتوا المفروض اكبر من فاركو؟ ولا هو كلامه خلاص؟ عايزين تسيبوا الماتش سيبوا الماتش، بس انا براهن على واحد زي ايمن الرمادي، المدير الفني للزمالك. راجل محترم، راجل محترم بمعنى كلمة محترم، راجل كويس، مش هيقبل ان هو يفوت مباراة مش بتاعته. وسمعت ان بعد مباراة الزمالك وسيراميكا مسك اللعيبة، مسح بكرامتها الارض. لا خدهم في اوضه اللبس، مسح بكرامتهم الارض. وبالذات بعد اللي حصل من عواد ومحمد صبحي. ما تخافش، العب، العب كورة، حاول تكسب. انت لو كسبت 3 ماتشات اللي جايين، لو كسبت 3 ماتشات اللي جايين وبيراميدز خسرهم او خسر مباراتين وتعادل مباراة، يا عم انت هتركب مركز تاني وتلعب في دوري الابطال اللي ليك كام سنة ما عرفش توصل له. العب لنفسك، ما تلعبش للاهلي. ما حدش قال لك العب للاهلي، بس ليه الخوف؟ يعني انا شايف جميع المشاهير بتوع الزمالك والاعلاميين خايفين، بيوصلوا للعيبه ان احنا كده كده هنتهزم. لا يا عم مش هتتهزم، العب، ما تخافش، استرجل، خليك راجل.